فين وبعدين والله رايحه فين دول. مين بقى المسؤول هنا؟ انا. طب اعمل لي محضر غل وشمع لي الفرن ده وهاتوا لي المدير. مين فيكم المدير؟ انا يا باشا انا المدير انا اللي مسؤول هنا. يا اخويا ما تتعزموش على بعض قوي كده، دي قضيه يعني فيها غرامه وحبس وكل اللي نفسكم فيه. هاتوهم. اتفضل يا شيخ حسن. اتفضل. يا الله اتفضل حضرتك، اتفضلوا كلنا اتفضل مع بعض. الو، وحياتك مختار موجود؟ مختار اللي هو مختار. قول له حسن العطار. دي مش حياه يا مختار. انا مش حاسه يا اخي ان انا ست متجوزه، كله شغل شغل شغل، يا اما في مأموريه يا اما في اجتماع يا اما في الوزاره. خلاص يا امينه، واحنا خارجين بناكل مع بعض اهو. مختار انت في واحده تانية في حياتك. واحده تانية ايه؟ وانا ملاحق معاك عشان الاحق على واحده تانية في حياتي؟ وبعدين يا حبيبتي يا حياتي يا روح، ما انا موجود معاك اهو، قاعدين لوحدنا، قافل التليفون بتاعي وقافل الجهاز ومفيش مخلوق في الدنيا يعرف انا فين. يا مختار باشا، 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 تليفون عشانك يا باشا. انا مش قلت لك اني مش موجود؟ مين؟ انا ما اعرفش مين سعادتك، مره يبقى اسمه حسن ومره يبقى اسمه بولس، اللي تشوفه سعادتك. هي بقى اسمها بولس دلوقتي يا مختار؟ امينه ارجوكي ما تفهمنيش غلط، اهدي. الو. ايوه يا اخ بولس. احنا في البوكس يا باشا وطالعين على اسم رود الفرج. انا عارف يعني سيادتك مشاغلك كتير وربنا يكون في العون، بس يا ريت سيادتك يعني كلمه كده للاسم يخرجونا. لا ما تقلقش، انا هكلمه، الموضوع هيخلص. الموضوع اللي هيخلص هو موضوعنا احنا يا مختار. انا لا يمكن استنى معاك دقيقه واحده بعد كده. امينه استني بس، استني. الو، مين عايزه؟ قول له مرقص عبد الشهيد، هو عارفني. يا امينه اسمعيني يا امينه، انت مش فاهمه حاجه، سيبيني افهمك. يا مختار باشا، يا مختار باشا، يا مختار باشا. في ايه يا زفت؟ تليفون تاني عشانك يا باشا، بس المره دي اسمه مرقص، بس بيقول لي اقول لك ان اسمه محمود. كمان محمود؟ امينه استني بس. ايوه يا استاذ مرقص، قول له الاستاذ محمود يقول له الاستاذ بولس ان الباشا مش فاضي دلوقتي، واتصرفوا انتوا مع بعض. خد لي الاتنين دول على الحجز عشان بكره هيتعرضوا على النيابه. تحت امر سعادتك يا باشا، تحت امر سعادتك. يلا يا اخويا انت وهو قدامي على الحجز. ما يلا يا حبيبي انت وهو. بس بجد فيلم يجنن. فيلم بس هو اللي يجنن؟ ايه ده انت قصدك ايه؟ قصدي يعني وحرام علينا وحلال عليك انت يا عم عماد ولا ايه؟ انت قصدك ايه؟ مريم. مالها مريم؟ هي مش برضه مسيحيه ولا ايه؟ مسيحيه، بس الموضوع هنا يا احمد يا عم انت هتقعد تبسبس لي خلاص يا حاج، مبروك عليك. لا يا احمد الموضوع هنا مختلف. يعني هي نانسي و انت عاوز ايه بقى؟ يلا بينا يا عم عماد.
كفايه بقى اخيرا انت وهو. ايه فرقه مزيكا؟ فرقتوا دماغنا، مش عارفين ننام، مش عارفين ننام. انا ما حسيتش بنفسي. انا بكلمك لقيتك وقعت مني. انا حلمت حلم غريب قوي يا شيخ حسن. خير؟ ببص على روحي في المرايه، لقيت واحد تاني غيري، مش انا، واحد غريب عليا، وكل اللي حواليا ما عرفونيش ولا انا عرفت نفسي. غريب يا مرقص، انا حلمت نفس الحلم. الظاهر بيوزعوا حلم واحد على كل المساجين اللي هنا. ده هو مش انا. حسن ومرقص، حضرة الظابط عاوزكم. بس ما تعمليش نفسك كده، دي حاجه بسيطه. بعدين بقى هيك عياط، قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. الله، هو مش عندكم في القرآن الكريم بيقولوا كده برضه؟ ربنا يقوي ايمانك يا مرقص. ايوه يا فندم. امورنا يا ست اللواء. اوامرك يا باشا. حسن ومرقص. حاضر يا فندم، في امان الله. حسن ومرقص افراج. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. نظرة عين فايتة القلب وفي جناحين، من حلاوتهم قلت يا ريت كان لي قلبين. كنت فين كنت فين كنت فين. انا قلت نقعد في الفيشاوي عشان دي احسن حته بحب اجي اقعد فيها. والله يا مرقص يا اخويا، قعدتنا احنا الاتنين على البرش كانت من امتع الاوقات اللي قضيتها في حياتي. لا لا لا، ربنا ما يعوضها يا شيخ حسن. ده كان كابوس. احنا جايين نحتفل بخروجكم بالسلامة، قفلوا على الموضوع ده بقى. جرجس حبيب قلبي، ازيك يا راجل؟ عامل انت؟ وحشني جدا. شوف الموضوع ده. شوف ده مين؟ ده جرجس مين حضرتك؟ ايه يا جرجس؟ انت مش عايز تكلمني؟ انت بتلف وشك الناحية التانية. جرجس مين؟ ده مش جرجس قلنا لك. ايه يا جرجس؟ ما قالك مش جرجس. ازاي بس؟ هي كده عايزه تبقى جرجس بالعافيه. هي دي الاخرى فيها فصال. اتفضل مع السلامه. هو جرجس. يلا بقى امشي، اتفضل امشي من هنا. حاجه عجيبه، ناس بقت غريبه. واحد من دول يبقى ماشي في الشارع يشوف حد يتهاله للشبه واحد يعرفه، يروح رايح جري عليه بالحضن والبوس، وازاي شوقي وازاي خليل وازاي ابراهيم وازاي شوقي السكري وازاي ابراهيم الفجاري وازاي طول النهار ما يسيبوش. بتحصل كتير. انا حصلت لي مره كنت ماشي بامان الله، لقيت واحد راح جاي واخدني بالحضن عرقان وريحته منيله ب60 نيله. ازيك وازاي الاخبار وازاي السكري وازاي برضه سكري، ما تفهمش ليه ايه حكايه السكري ده، وازاي مش عارف مين وازاي مين، وريحته منيله بنيله. اقول له يا عم مش انا، مش هو اللي انت عايزه. بولس حبيبي. بولس مين؟ انا مش بولس، انا مش اهو كنت لسه بقول له ازيك يا اخ بولس؟ انا مش بولس يا حضرتك. الله، مش هو الاخ بولس برضه؟ انا مخاصمه. مخاصمه ليه؟ ظروف بقى. ازيك يا اخ بولس؟ يا ابني قلت لك انا مش بولس. الله، انا مش بولس، هو بالعافيه انا مش بولس. مش بولس؟ هو بولس وباين التاني جرجس. لا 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 لا، ثلاثة بالله العلي العظيم، أنا ربنا سبحانه وتعالى بيحبني. شيخ حسن تعالى يا شيخ بلال حبيبي، تعالى في حضن يا شيخ بلال. حبيبي يا شيخ حسن. ازيك يا شيخ بلال؟ بقى اسمه كلام يا راجل، سيب بالك كده وتمشي من غير لا سلام ولا كلام. ازيك يا عماد؟ يا شيخ بلال. يا اهلا وسهلا بيك. ازيك يا ابو عماد؟ اهلا يا شيخ بلال. والله العظيم يا شيخ حسن، من يوم ما سبت البلد وزي ما تقول كده الرزق انقطع منها والناس ماشيه على وشوشها كآبه، قلت اجي ازور سيدنا الحسين وادعي ربنا سبحانه وتعالى ان يعطرني فيك يا شيخ حسن، وهي بركات الحسين حاصله. انا هسيبك يا شيخ حسن 5 دقايق مع الراجل الطيب ده. على فين؟
هروح ازور واحد حبيبي ما شفتوش من زمان، وحشني قوي. يبقى مين الراجل الطيب ده؟ ده اخي وصديقي وحبيبي مرقص عبد الشهيد. مرقص؟ ايوه مرقص. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يا سبحان الله، شفت يا ابو اسلام، شفت الشيخ حسن كله بركه ازاي؟ خلى مرقص المسيحي يدخل مقام سيدنا الحسين ويقرا فاتحه. شفت جبروته، شفت قوته. اهي شايف يا عم ويليام؟ شايفين كلكم؟ شايف يا بابا؟ عشان تبقى تصدقني، عشان تبقوا تصدقوني كلكم، انا ما بفتريش على حد. اهم رايحين جايين مع بعض وبنتصلى كلنا. عيب يا هاني، محدش يقول كلمه عن الاستاذ حسن وابنه، دول ناس فوق مستوى الشبهات. الراجل اللي اسمه حسن العطار ده يطلع من العماره يا ويليام، ده أس الفساد. يا اخوانا انا ما اقدرش، الراجل ده جمايله مغرقاني. ترميله عفشه ويطلع من العماره. هو مين ده اللي هترمي له عفشه وتطرده بره العماره يا جورج؟ خليك في حالك يا شيخ مصطفى. اخليني في حالي ازاي؟ انا مش معاكم هنا في الشارع، اللي هيقرب من الشيخ حسن هقطع خبره. انتوا فاكرين ايه؟ اشتريتونا؟ الشيخ حسن هيفضل في العماره غصب عنكم وعن اللي خلفوكم. اتكلم كويس يا عم مصطفى. اخرس يا انت، لما الكبار يتكلموا العيال تخرس. انت راجل مش محترم. انا مش محترم يا سافل يا قليل ادب. ما يصحش. اهم جم قدامكم جايين مع بعض يا اخوانا، يعني متفقين. الشارع مولع وهم خارجين يسهروا مع بعض. لم عجالك وامشي من هنا يا استاذ حسن. انت بتكلمني بصفتك ايه يا جورج؟ انا مش ساكن عندك. عيب يا جورج، ما يصحش يا ناس. اطلع يا شيخ حسن شقتك والراجل منهم يتعرض لك. هو في ايه يا اخوانا؟ ايه اللي حصل؟ بتسأل بنتك يا عم مرقص. مالها بنتي يا هاني؟ مالها بنتك؟ ترفض ابني اللي تقدم لها وتروح تحب واحد مسلم. اخلص، انت تجيب سيرة بنتي انا؟ نزل ايدك يا جماعه ما يصحش كده. دل على السلامة. الله يسلمك. شاكرين يا دكتور. الولد كان هيروح مننا، نزف كتير وفصيلة دمه كانت نادرة، لولا ربنا بعت لنا الأستاذ مرقص وطلعت فصيلة دمه نفس الفصيلة. يا مرقص يا اخويا، جميلك ده هيفضل في رقبتي طول عمري. عماد ابني يا شيخ حسن. وهنفضل متشحططين كده على طول يا بولس؟ مفيش فايدة يا ماتيلدا، بعد اللي حصل ده ملناش عقد هنا. احنا نشكر ربنا ان انقذ ابننا من الموت. انا اللي صعبان عليا الراجل الطيب مرقص، ذنبه ايه؟ هو ينقذ ابننا واحنا نكون السبب في تشويه سمعة بنته. وام مريم هتوحشني قوي، انا حبيتها زي ما تكون اخت شقيقتي بالظبط. جورج الجواهرجي وابنه هم السبب، هم اللي ولعوا الخناقه وكبروا المشكله. يعني خلاص هنمشي ونسيبهم من غير حتى ما نسلم عليهم؟ ماما بدأت توحشني قوي والله يا محمود، ما شفت جارة زيها ابدا. كل ده بسبب مصطفى السني بتاع السوبر ماركت. ذنبه ايه الشيخ حسن يا زينب؟ راجل فاضل وتقي، عايزين يطردوه من الشقه هو وعيلته، وكانوا هيموتوا ابنه الواد اللي حيلته. هنروح على فين يا شيخ حسن؟ والله ما انا عارف يا مرقص. الظاهر
إن قدرنا واحد. فضل الله واسع، ربنا لا ينسى عبيده يا شيخ حسن. مش هتكلم اللي هو مختار يشوف هنعمل ايه في الوقعه اللي احنا فيها دي؟ كلمت زينب ما بيردش عليا. مالك عليه؟ انا بعيش اسعد لحظات حياتي. بتعيش اسعد لحظات حياتك ازاي يعني؟ عشان سيبنا جانيت بنت ويليام شحات. فرجت يا عم حسن. كلمت عيل سمسار صاحبي، شاف شقه اول داير محرم باوضتين وصاله ب 1500 جنيه في الشهر. طب واحنا يا بدوي ما لقيتلناش شقه؟ يا عم مرقص اقعدوا مع بعضكم اليومين دول لحد ما نشوف لك حاجه تانية. ده احنا ما صدقنا عطرنا على دي. يلا بقى دوقوا الملوخيه بتاعتي، وما دام احنا في اسكندريه انا عاملاها لكم بالجمبري. ملوخية ام مريم علامة مسجلة. لا واحنا هنسكت لكم، انزلوا لهم بالباميه بتاعتنا ام عماد. ايه الباميه اهي؟ انا امي ما بترحمش، في الباميه ما بتعرفش ابوها. لا بقى معلش، مفيش زي ملوخية ماما. ما هو الملوخية دي هي اللي جوزتني ام مريم. اصل ابوها كان عازمني على الغدا. اول ما لبست كده حطيت لقمه كده في الطبق ودقته، قلت له الله مين اللي عمل الملوخيه العبقريه دي؟ قال لي بنتي. قلت له بنتك؟ خلاص نعمل كبانيوت. اعملوا كبانيوت، اعملوا كبانيوت بعد الملوخيه. كبانيوت. تضحك على ايه؟ انت شفت حاجه؟ اصل شفته قبل كده. الفيلم ده كل ما بشوفه بموت على روحي. مش معقول الراجل ده عجيب، تشوفه تضحك على طول من غير ما يتكلم. نجيب الريحاني كان بيكتب له كاتب كبير وعظيم اسمه بديع خيري. ده مسيحي. ده اللي كان فاكره الريحاني. بديع خيري امه توفت، فالريحاني راح يعزيه، لقى قرآن وصوان وناس بتعزيه. قال له ايه ده يا بديع؟ هو انت مسلم؟ قال له اه. قال له طب ما قلتليش ليه؟ قال له ما انت ما سالتنيش. ده ايام العصر الجميل. هو نجيب الريحاني كان مسيحي؟ ايوه. ماليش أمان في الدنيا دي غير إن أشوفك بتهني، حتى لقيتني بعدي راح يسعدك ابعد عني. مريم، انا عمري ما عرفت الحب ده يعني ايه. طول عمري مركز في مذاكرتي وفي صلاتي وفي علاقتي بربنا. عمري ما جرؤت اني اكلم واحده. انا كنت انت عايز تقول ايه يا عماد؟ قول. انا بحبك يا مريم، بحبك قوي. ايه؟ اطمن؟
هو انت رفضت يعني جورج عشاني؟ لا هو مش بس عشانك. اصل انا ما ينفعش اتجوزه. مع انه احسن مني ماديا. انت مفيش حد في الدنيا دي كلها احسن منك. عماد انا عايزه اقول لك على حاجه. ده انا اللي فيه حاجه مهمه لازم اقول لك عليها وهتفرحي قوي لما تعرفيها. انا ما اسميش عماد، انا اسمي جرجس. انا مسيحي زيك يا مريم. يا مريم في مصيبة، ده حرام. أنا اسمي فاطمة، أنا مسلمة. اسمع يا بولس، احنا لا يمكن نبات في البيت ده ليله واحده مع الناس دول. كل يا ماتيلدا. ما تاكلي يا زينب. مش قادرة، أنا خلاص مش طايقة أعيش في البيت ده. لازم تشوف لنا شقة تانية بسرعة. الناس دول احنا ما شفناش منهم أي حاجة وحشة. احنا عشنا مع بعض أجمل أيام حياتنا. قلبنا على بعض ليه؟ راحت فين المحبه اللي كانت جواكم؟ ايه اللي حصل؟ الاسامي اتغيرت تقوم القلوب كمان تتغير. احنا ملناش ذنب في اللي حصل. وهم كمان مالهمش ذنب. ذنبهم إنهم خبوا علينا وما قالولناش الحقيقة. احنا كمان خبينا عليهم وما قلناش برضو الحقيقة. فين الأمان؟ فين الأمان اللي موجود في البلد؟ إذا كنت أنا مش مآمن لا على بيتي ولا على عرضي ولا على فلوسي. دول بيقولوا إن نسائنا وأموالنا غنيمة ليهم. أيها المسلمون، إذا دخل عامل من عمال المسلمين بيتا من بيوت المسيحيين فماله منهم حرام ورزقه أيضا حرام. الحقيقه انهم بيكرهونا. انت لسه صغير ما تعرفش حاجه. لا يا ماما، انت اول مره ما تبقيش صح. الناس دول احنا حبيناهم وهم كمان حبونا علشان كانوا فاكريننا مسلمين زيهم. دول كانوا فاكريننا مسيحيين زيهم، وهم عرفوا اننا مسلمين الوش التاني ظهر. اسكتي بقى، عشان انا عارفه انت بتقولي كده ليه. كان يوم اسود يوم ما شفناهم. الرب قال: من لطمك على خدك الايمن حول له الايسر، بس مش وانت ضعيف، وانت قوي. ولازم توريني انت ممكن ترد عليه. تكسر ايديه الاول وبعدين تديله خدك الايسر. لا تجعلوا اولادكم يصادقون اولادهم او يلعبون معهم او ياكلون معهم، فهذا حرام حرام حرام. اذا كان لك جار مسيحي وحل عليه عيده فمن الحرام ان تذهب اليه وتعيد عليه بعيد لا يعترف به ديننا. الابتسامة في وجوههم حرام، السلام عليهم حرام.
كان يوم اخبر يوم ما عرفناهم، كان يوم ما طلعتلوش شمس. احنا لازم نمشي من البيت ده دلوقتي حالا. جرجس روح هات عربيه ترجعنا مصر، انا هرجع بيتي في العباسيه ويجرى اللي يجرى. يلا. طب ما نستنى للصبح يا ماما. لا مفيش للصبح، دلوقتي حالا. روح هات لنا عربيه ننزل مصر واللي يحصل يحصل.